بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد مع قناتكم كويزين سون ليميت. الزول في اللون، مرحبا يسون. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيتكم بهاد لو كاتو دانيفرسير، يعني ستان لاير كيك بصح غلفتو بلا باتا سكر. ان شاء الله ينال اعجابكم. دونك راح نبازي على لا ديكوراسيون. دونك لو تيم اللي خيرته لنهار اليوم هو لو ميني ماوس. دونك نروحو مباشرة نبداو في طريقة التحضير. هنايا واش درت فوتوكوبي تاع رأس تاع ميني ماوس. دونك تروحو للانترنت تيليشارجيو لا فوتو وديروا لها فوتوكوبي. درت دو فوتوكوبي. هذا هو البوبون اللي تحبو بنتي. دونك سي بور سا خيرت انا لو تيم تاع لو ميني ماوس. الوغ هنايا واش درت هذا دونك قصيت غير الراس. دونك الراس كامل قصيته وزدت فوتوكوبي واحده اخرى لي نحيت لو بابيون والوجه هذاك باش نوري لكم كيفاش نخدمو بهم. الوغ الطريقه راح تجي بزاف سهله وشنو لازم تروحوا غير بالعقل باسكو لا باتا سكر اي صعيبه في الخدمه. الوغ هنايا عندي باتا سكر نوار، باتا سكر روج، وعندي باتا سكر بلونش. كيما تقدروا تشريو باتا سكر بلونش وتكولوريوها. عندي الماء باش نلصق، عندي ايضا لا مايزينا باش نخدم بها، وعندي حلال باش نحل العجينه تاعي. الوغ واش ندير؟ الحاجه الاولى كاع نرفد لا باتا سكر نوار ونبدا نعجن هكذا فيها. لازم نرش شويه مايزينا باش تساعدني في الخدمه. و كي نعجنها بين يديا وتبدا هكذا تحسوا بلي طلقت روحها، نحلها بالحلال على سمك يكون حوالي نص سنتيم. حوالي نص سنتيم، ما لازمش تكون رقيقة باش يجي الوجه يعني يكون واقف. الوغ هنايا نرفد الوجه هذاك فوتوكوبي نحطو على لا باتا سكر تاعي ونبدا نقطع بواسطة موس ولا كيتا ولا واش عندكم. دونك ونقطع هذاك الوجه. لازم نفينيو لو طرافاي تاعنا. بالنسبه لاباتا سكر نوار اللي قعدت لي لازم نرجعها داخل دو ساشي باش ما تفسدليش. الوغ نبدا نسقم الحواف تاع الراس تاع الميكي ماوس تاعي ولا بهذه الطريقه. انا رفدت لو كارطون هدايا وحطيت فوقو الراس تاع لو ميني ماوس. لو كارطون تاع لا باتيسري هدايا اللي نحطو فيه لا تارت تاع لا باتيسري. فوالا ونحطو الراس ونحو ليكسي هذاك تاع لا مايزينا. لازم نحوه ونسيو ونسقمو مليح الراس تاع ميني ماوس تاعي. خدمو غير بالعقل. انا ما نحيتش بزاف من لا فيديو باش تشوفوا التفاصيل، يعني تشوفوها كيما درتها اكزاكتوم. مام الاخطاء اللي وقعت فيهم يعني خليتهم باش نتوما تيفيتيو هاد لي فوت. دونك نوري لكم باغ لا سويت. هنايا ها هو الوجه اللي قطعته. دونك واش ندير؟ الحاجه الاولى حندير هذاك الوجه. دونك عندي كولورون روج، عندي كولورون روج ندير غير شويه في صبعي ونحطو فوق لا باتا سكر بلونش ونبدا نعجن فيها حتى تدخل هذيك لا كولور في لا باتا سكر تاعي. ولا لازم نعجنها مليحه حتى تشوفوا بلي لا كولور لو كولورون دخل مليح. دونك نتحصلوا على اللون يعني يكون وردي فاتح، وردي فاتح كيما
يشبه يعني للبشرة، لون البشرة. فوالا لا كولور اللي نتحصلوا عليها، ما لازمش ديروها فونسي. دونك بالكو حطوا غير شويه تاع كولورون. فوالا دونك نحلها دونك بسمك تاني يكون خشين شويه، قل من الطبقه الاولى اللي درناها نوار. دونك يجي رقيق عليها شويه. دونك نقطع الوجه هذا تاع الميني ماوس، نسيي نقطعو غير بالعقل. فوالا ونسقم الحواف هذوك، لازم نسقموهم تانيت بالعقل باستعمال الموس ولا اي حاجه يعني تساعدكم باش تسقموه. فوالا واش ندير، نرفد لو بانسو مع الماء تاعي وندهن لو ميني ماوس، ندهن جوست وين نلصق هذيك هذاك الوجه بالكو، باسكو هنايا الماء لازم ديرو غير شويه، لازم لو بانسو تاعكم ما لازمش تشمخوه مليحه. هذا ستا كونساي باسكو سينو هذاك لو نوار راح يخرب لكم كاع الخدمه تاعكم. شوفوا انا نخدم غير بالعقل ونلصق بالعقل. وفيت اتونسيون هنايا الماء بالكو تحطوه قدامكم باسكو راح ديروا اون بيتيس سور ويسيح لكم، باسكو صارت لي هنايا راح نسيي ندير لو بابيون. دونك نحل العجينه الحمراء، دونك لو بابيون راح يكون بلو روج. دونك واش ندير، نحل لو بابيون بهذه الطريقه ونقطع على حساب تانيت لو فوتوكوبي تاع لو بابيون تاعي ونسقم هنايا، نسيي نسقمو مليح. فوالا هنايا واش درت اون بيتيت بوند هكذا ولصقتو في وسط لو بابيون تاعي باش يبان يعني. فوالا شوفوا معنا، دونك درت اون بوند ولصقتو في الوسط باش يبان لي en 3D كما يقولوا. فوالا دونك هنا بالموس واش درت، دونك سييت ندير لي تري دي تري هكذايا، قلت لكم باش يبان لي لو بابيون تاعي en 3D. فوالا شوفوا سيي نديسيني هادوك لي بلي لي كاينين في لو بابيون. دونك هادو تلقاوهم تاني في لا فوتو. دونك كي نكمل لو بابيون تاعي واش ندير، نروحو مباشرة نلصقوه فوق الوجه تاع الميني ماوس تاعي. قلت لكم توجور نديرو شويه ما شويه برك راح يلصق معكم، متخافوش. كاين غراء سبيسيال ما شفيتش الاسم اكزاكتوسمون، دونك ما تسحقوش، تسحقوا غير الماء راح يلصق بيان. فوالا نلصقو مليح، نسييو نديروه في الوسط. دونك بالكو يديكم كي تتوسخ بالنوار، اشاك فوا انا نغسل يديا من لو روج هذاك ولو نوار، سينو راح يتوسخ الميني ماوس تاعكم. دونك هنا ابري افوار خدمنا نقاع الوجه، دونك دوكا راح نسيو نديرو العينين والانف والفم تاع لو ميني ماوس. دونك هنا راح نطراسيه جوست بالموس، وعلاه باش نسونطري العينين. دونك نشوف وين نلصق اكزاكتومون
العين تاعي والانف اكسيتيرا. هنايا بديت نخدم في الحواس تاعي، رفدت لاباط اسوكر بلونش، حليتها بالحلال وقصيتها على حساب العين اللي كاينه في لافوتو. انا استعملت المقص، وعلاش؟ باش هي اللي تقطعها لي بيان. الوغ هنا نسقمها مليح فوالا. وهنايا رفدت لاباط سكر نوار، درت هكذا اون بول بيدي ودرت مومو العين ولصقتها فوق لو ميني ماوس تاعي. هنايا نسيي نلصق فوق لو ميني ماوس، دونك نسقم مليح. نروح ندير الانف استعملت لاباط سكر نوار، دونك درت اون بول وقصتها فوق لو فوتوكوبي. دونك درت على حسب الانف اللي كاين فوق الورقه. والفم تاني درتو بيديا، دونك يكون شويه صعيب، بصح خدمو غير بالعقل تتحصلوا على نتيجه مليحه. دونك فوالا هنايا لصقت الفم، اللسان لصقتو تاني وحدو والانف. وهنايا راني ندير لي تخي هذوك تاع الضحكه تاع الميني ماوس، وراني لصقت في اسمو شفارتين تاع الميني ماوس فوالا. دونك قلت لكم اشاك فوا لازم تغسلوا يديكم. باغ اكزومبل الا خدمنا بلا باتا سكر نوار لازم نغسلوا يدينا باش ما توسخش لا باتا سكر بلونش ولا روز ولا تاني. لا طابل دو طرافاي لازم اشاك فوا نمسحوها باش ما تتوسخش لا باتا سكر اوسي، باش يكون لو طرافاي بروبر. دونك درنا هادوك لي بوين تاني بلا باتا سكر بلونش فوق لو بابيون. دونك هنايا نكونو كملنا لو ميني ماوس تاعنا، نسيو نسقمو جوست هكذا شويه. دونك نخليوه ينشف و شوفوا النتيجه فيما بعد. الوغ هنايا عندي لو غاتو تاعي لا راح نبدا نزين فيه. لو غاتو اللي غلفتو بلا غاناش وشوكولا. دونك قلت لكم اليوم نهضروا غير على لا ديكوراسيون تاع لاير كيك. دونك استعملت لا باتا سكر قلت لكم. دونك هنايا واش ندير؟ راح نغلف اللاير كيك تاعي بلا باتا سكر حمراء. دونك راح نحلها بالحلال بسمك يكون هكذاك 2 مليمتر فوالا. دونك نسيو نغلفو لو لاير كيك تاعي فوالا. دونك واش نديرو؟ دونك او سونتر في الوسط نحط لا باتا سكر تاعي. دونك نسيو نديغازيوها ولا نحيو هذاك الهواء اللي كاين من الفوق بعك، ونخدم انسويت في لي كوتي. نسي نغلفها بالعقل، وإلا لقيتها قصيره في عين كوتي دونك نسي نجبدها غير شويه، باسكو لا باتا سكر انا اللي شريتها بزاف هايله، ساعدتني بزاف في الخدمه. دونك فوالا كيما هاد لو كوتي جات شويه قصيره بصح غير جبدتها دونك طوالت معايا. وتاني كي تخدموا بلا باتا سكر باغ اكزومبل لا مايزينا، كي تكملوا باغ اكزومبل لو طرافاي تاعكم لازم تمسحوا لا باتا سكر من لا مايزينا باش يجي لو طرافاي تاني شباب. نسقمو مليح الاطراف، نحيو هذوك الزوائد.
دونك نسيو تاني تندخلو هادوك الاطراف للداخل، دونك باستعمال الموس نسيو ندخلو الاطراف للداخل باش يجي الخدمه تاعنا يعني نظيفه. هنايا لاباطا سكر اللي تقعد لي لازم نلمها ديريكتومون ونحطها داخل الساشي تاعها داخل بواط باش ما تفسدليش. الوغ هنايا واش ندير، شتو لي ديفو اللي كاينين اوتور الكيك تاعي لتحتا، واش ندير كي شغل ظفيره باستعمال لاباطا سكر البيضة نروليوها ولا باطا سكر حمرا، دونك نروليوها ما بيناتهم، نديرو ظفيرة طويلة. فوالا انا خدمت زوج، عندي هاد لومول اللي راح نطبع بها باش تخرج لي لا فورم شابه. فوالا نعبز عليها مليح، نكمل بنفس الشكل. فوالا دونك نتحصل على نتيجة شابة، ونديرو اوتور تاع لو كاتو تاعي لتحت باش العيوب هادوك اللي كاينين لتحت يتغطاولي وما يبانوش. فوالا دونك هنا باش نخدم آلاز رفدتها فوق هاد لا طابل. فوالا تحصلوا على هاد الشكل، تجي بزاف شابه. هنايا بدات تبان لي، دونك درت اشكال بشوكولا بلون. هنايا هاد الاشكال عباره عن مول سيليكون، دونك عمرتها بشوكولا بلون، دونك غير ذوبتها عمرت هذاك لو مول لي وتحصلت على هاد الاشكال اللي راني نديكوري بهم. دونك جاوني بزاف شابين. نتوما تقدروا ديروا اي شيء، تقدروا ترفدوا لا باتا سكر نوار بلونش، دونك وديروا دي رونديل هكذايا وتلصقوهم كيما لصقت انايا هاد الاشكال والشوكولا. قلت لكم التزيين يعني يبقى اختياري. فوالا دونك هنا واش بقى ندير، دونك نرفد لو ميكي ماوس تاعي ولا ميني ماوس، دونك ندخلو داخل لو كيك تاعي بواسطة بواسطة هادوك تاع لي بروشيت، اسمهم اعواد تاع لي بروشيت. دونك قصيتهم شويه ودخلتهم داخل ما بين الكارطون ولا باتا سكر، باسكو الكارطون قصيتو على حساب لو ميني ماوس تاعي، دونك لصقت الميني ماوس في الكارطون باش يجي واقف، باسكو مالوروزمون لا باتا سكر تاعي ما دونك ما يبستليش، دونك ما قدرتش نلصقها هكذاك حتى لصقت لا باتا سكر في لو كارطون. دونك هنايا عندي اسم تاع بنتي ديليا، دونك لي تاني تدرتو بشوكولا نوار بلو مول تاع السيليكون، عمرت لي لتر وتحصلت على هاد الشكل ودرت لهم لو ناكري من الفوق باش تحصلت على لون هذا دوغي. هنايا راني نكمل نديكوري لاير كيك تاعي بواسطه لا باتا سكر. درت دي رونديل دونك دي رونديل بلا باتا سكر
نوار. دونك هذا هو تزيين الاخر. ان شاء الله برك ينال اعجابكم. ما ننسوش هذاك لو بابيون اللي درناه من تحت بلا باتا سكر غوز، هذاك لو كلا قعد لي. دونك خيرت ندير ان بابيون سامبل. دونك جوج قلوبه لقيتهم هكذا ما بيناتهم، تحصلت على هذا الشكل. ان شاء الله برك ينال اعجابكم. بقى لي غير نقول جويوز انيفرسير لبنتي، ان شاء الله طويل العمر ان شاء الله. دونك هكذا وصلنا لنهاية الفيديو تاعنا. ان شاء الله ينال اعجابكم وتجربوه. ما بقى لي غير نقولكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سلام.